تحياتي، معاكم مؤمن شلبي وحلقة جديدة من برنامجنا وبرنامجكم خواطر زملكاوي. قلنا ان الزمالك بيتقدم مع حلمي، دي حقيقة، وقلنا كمان انه احسن الخيارات المتاحة دلوقتي، دي برضو حقيقة. لكن لازم نفتكر اننا قلنا ان محمد حلمي بيقلق في الماتشات الكبيرة. انا لسه عند رأيي ان محمد حلمي هو احسن الخيارات المحلية في ظل عدم قدرة الزمالك على استخدام مدير فني اجنبي. وبرضو زي ما قلت ان اكبر المشاكل عند حلمي قلقه وخوفه في الماتشات الكبيرة، وده اللي وضح في تغيير التشكيل اللي بدون معنى. ستانلي ليه؟ ولو مش سليم اكيد ليه؟ وجود حفني وشيكا في الملعب بيديلك تنوع في طريقة الهجوم. شيكا من على الطرف طبعا يمين، وحفني في القلب، وسايب الجبهة الشمال كلها المعروف يوسف اللي بيعمل ثنائي ممتاز مع محمد ناصر. ما كنا ماشيين كويس، كان ايه لازمة التغيير؟ طيب لما ستانلي اتصاب ما رجعناش ليه للحق ونزلنا شيكا ولعبنا لعبنا العادي؟ ليه عملنا حساب قوي للماتش ده بزيادة عن اللازم؟ دفعنا ثمن الكلام ده، وخصوصا في وجود ابراهيم صلاح اللي المفروض انه كان واخد الجنب اليمين، وظيفة احمد توفيق زمان ايام فيريرا. حسني فتحي في لقطة سرحان تتلعب الكرة من وراه لحسين السيد وعرضية وجول للاهلي. ما عنديش اي مشكلة في الجون بتاع الاهلي، بس اشمعنى مؤمن زكريا بالذات اللي يجيب فينا الجول؟ لما حلمي اخذ الريسك في الشوط الثاني الزمالك اتحسن، بس برضه ما كانش فيه وصول لاكرامي الا من خلال تصويب طارق حامد، اللي انا مستغرب اكرامي شافها ازاي وصدها ازاي، وايه اللي خلاها قلب بوفون في اللحظه دي، غير تصويبه محمد ابراهيم اللي كان بيدرب فيها اكرام. الشوط الثاني الزمالك امتلك الكوره على طول وعرض الملعب، بس بدون اي خطوره حقيقيه. تغيير شيكا اتاخر جدا جدا جدا، وكان المفروض بعد نزول احمد رفعت كان لازم يخرج ايمن حفني حتى لو مش مصاب وينزل شيكا، وبكده نفتح جبهتين، واحده يمين شوقي السعيد وشيكابالا، واحده شمال ناصف واحمد رفعت، وفي القلب محمد ابراهيم هيساندوا معروف يوسف تحت باسم. الدوري لسه طويل وفي توقف طويل، ممكن نعالج فيه كل الاخطاء والمصابين والغايبين والعاميين والدنيا كلها، بس المهم والله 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 المهم الابقاء على محمد حلمي لنهايه الموسم، لان مفيش فرصه دلوقتي لاستخدام اي مدرب تاني سواء اجنبي او مصري. اجنبي احنا عارفين ازمه الدولار والفلوس المحجوز عليها، والمصري والنعمه ما في احسن من حلمي، كل المصريين سواء. الجول التاني ده بقى انا مش عارف اوصفه حاجه مخيبه للامل. يعني ازاي لاعب زي اجاي ده ما يكونش متراقب وينط بمنتهى البساطه لوحده في قلب منطقه الجزاء؟ حاجه تكسف. الجون الاولاني سوء تغطيه عكسيه من ناصف، والجون التاني خزعبليه غريبه من معروف يوسف. اعمل كل حاجه في الماتش صح وفي الاخر لبسني نصيبه بجون. مش عارف اسقف لك ومش عارف اقول لك انك لعبت ماتش حلو يا ناصف، ولا انت كمان يا معروف، برغم ان انتوا الاثنين لعبتوا ماتش حلو. على العموم الزمالك ما يستاهلش الخساره بجولين، بس برضه ما يستاهلش يكسب. اخيرا عشان الحق لازم يتقال، كل التحيه لحسام البدري، لعبه العادي، ذاكر الزمالك كويس، وفي الاخر اعتذر عن كل الناس اللي شافته غلط في احتفاله بالجول الثاني. ربنا يهدي بقى رئيس النادي وما نشوفش توزيع قرارات تفرتك اي فرصه للزمالك على المنافسه على اي بطوله السنه دي. نرجع نقول ان الزمالك محتاج راس حربة ضروري، ولسه على كلامي احمد جمعه وعمرو مرعي وصلاح امين احسن 3 فراوده في الدوري الموسم ده. اخيرا بقى، حد سمع الشتيمه اللي الزمالك شتمها؟
يا سادة، الجمهور ده من الأعضاء العاملين بالنادي الأهلي، يعني صفوة الصفوة من جماهير الأهلي. الزمالك اتشتم بألفاظ قبيحة، وباسم اتشتم بألفاظ قبيحة، وشيكا اتشتم بألفاظ قبيحة. الحقيقة أخلاق بتتكلم عن أصحابها. لسه الدوري طويل والأمل باقي وموجود، بس بشرط الأمل ده مرتبط بالهدوء وعدم أخذ أي قرارات تهد بيها المعبد. بس الكلام ده عندنا في الزمالك انتوا ناس طيبين والله. قال لك يا سيدي الراجل بعد الماتش على طول نزل غرفة خلع الملابس بتاعت الزمالك، هنى اللعيبة وقال لهم هارد لك يا ولاد، عملتوا اللي عليكم وزيادة. وبعدين راح باصص بصة عميقة كده ناحية الجهاز الفني وقال لهم بكرة في اجتماع مع مجلس الإدارة بالكامل. مجلس الإدارة بالكامل ده 5 أنفار بس، يا ريت محدش يتأخر. طبعا بكرة هنسمع بهدلة، وفلان ماشي وفلان هيتعامل وفلان هيروح وفلان هيجي وفلان هيتقال. طبعا الإقالات ديت ما بتطولش، اتنين معروفين ما بيتحركوش من أماكنهم، دول هيفضلوا كده على قلبنا للآخر. يلا هنقول ايه؟ الحلقة خلصت، اشوفكم ان شاء الله الاسبوع الجاي، نكون على خير. عاش الزمالك، عاش حبه في قلبي. على الزمالك